بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ بإذن الله مع المثال 342 من كتاب بروفيسور سالمون اللي هو Determine the net area of the shown angle وال 15 على 16 dia holes are used. دي unequal angle 6 في 4 اللي مديك الخط السفلي على بعد 2.5 من الحافة الخارجية، والخط الأولاني بالنسبة للليج الطويلة على بعد 2.25 من الحافة اللي هي المسافة G1، مسافة G2 2.5، الزاوية 6 في 4 في نص، ومديك الدايمنشن في المليمترز اللي هي 152 في 102 في 12.7 مليمتر. القانون بتاعنا اللي هو لو انت ماشي في خط متعرج عشان تجيب خط الكسر، فإن القانون بيقول لك إن الاريا نت بتساوي الاريا جروس ناقص السميشن بتاع الدايمترز اللي انت بتقابلها في الباث او الروت مضروب في التخانة اللي هتقطعها زائد الاس سكويرد على 4 جي. اس اللي هي المسافة الأفقية اللي في اتجاه اللود، والجي المسافة البربنديكولار على اتجاه الجيج لاين. أول حاجة عايزين نجيب الاريا جروس، فبنخش على الجدول اللي هو 1/7 6 في 4 في النص يديني الاريا 4.75. هي ده المعلومة اللي أنا محتاجها من الجدول. بعد كده أبتدي أشوف خطوط القطع وأفرد الزاوية إلى بليد زي ما اتفقنا. أدي الزاوية أهي زي ما بناء على كلامه اللي هو 2.5 زائد 2.25 ناقص التخانة يديك المسافة بين الخط السفلي والخط العلوي. أنا لو بصيت من هنا فوق عندي 3 خطوط مسامير هشوفهم، وافترضنا إن ده بقى بليد، وجبت المسافة خلال السنتر لاين. عندي الخط العلوي والخط اللي تحتيه على بعد 2.5 منه، لكن بناء على الكروس او على السكشن اللي انا باصص من هنا بلاقي خطين في الجزء بتاع الليج، لكن هما مش على نفس الترانسفيرس دايركشن، مش على نفس الخط. الخط الاولاني مترحل على الخط الثاني، لكن المسافه اللاترال ديستانس 3 انش. يبقى الخط ده الخط الفوقاني هو اترسم كده، الخط الثاني اللي هو مرر ببي اللي هو المجموعه بتاعته يبعد هنا 2.5. المسافه دي 2.5 زائد 2.25 ناقص التخانه نص، وبالتالي المسافه بين الخط ده والخط ده هتبقى 4.25. اذا افترضنا الجزء ده 2.5 ناقص الربع يبقى ده 2.25 واللي فوقه 2، وده الخط اللي هو الايدج اللي بيفصل بين الجزء اللي هو 6 انش ليج والجزء الثاني اللي هو 4 انش ليج. والمسافه اللي هي الخط الثاني اللي هو اللي موجود في الشورت ليج اللي هو مر بالنقطه سي. بقى اصبحت عندنا المعلومات اللي نقدر نحسب منها النت اريا. فلو خدنا ان خط القطع ماشي اي سي، يبقى الاريا جروس هي 4.75 من الجدول ناقص السميشن بتاع الدايمتر. بالنسبه للدايمتر هو مستر سالمون ماشي على السبيسيفيكيشن اللي بتقول له خد قطر البولت وزود عليه 1/16، وبالتالي يبقى 15 على 16 زائد 1 على 16 بيساوي 1. يبقى عندي هنا الخط اي سي عندي 2 دايمتر كل واحد فيهم 1 مضروب في التخانه اللي هي نص انش، يبقى 4.75 ناقص 2 في 1 في نص يديني 3.75. يبقى ده الخط القطع هنا لو حصل انهيار يبقى الاريا نت 3.75. بدور على الاريا اقل اريا يحصل لها فراكشر. نبتدي ندور على مسار اخر. لو قلنا المسار اي بي داش، المسار ده عندنا 2 بولت الدايمتر بتاعهم 1 بوصه، وعندي خط مايل اللي هو الاي بي بتطبق له المعادله اس سكوير على 4 جي. الاس هنا بتساوي 3 انش والجي اللي هي 2.5. نشوف مع بعض. يبقى الاريا نت 4.75 زي ما هي ناقص 2 في 1 في نص زي المسار اللي فات زائد اس سكويرد يعني 3 تربيع على 4 في جي المسافه 2.5 كله مضروب في التخانه، وبالتالي يبقى عندي 4.75 ناقص 1 ب 3.75 زائد 9 على 20 يديني 4.2. يبقى ده الرقم الثاني. نشوف المسار الثاني اللي هو اي بي اي داش، هو عباره عن نفس المسار القديم اي بي بس اللي استجد عليه بي اي وتنزل بالاي داش. فلو خدنا القيمه اللي فاتت
اللي هي المسار بتاع الاي بي اي داش، كنا بنعمل ايه؟ كنا بنخصم 2 دايمتر وبنزود اس تربيع على 4 جي. ده نفس الكلام اللي هنعمله، هنخصم المرة دي 3 دايمتر زائد اس تربيع على 4 جي 1 زائد اس تربيع على 4 جي 2. فالجزء الاولاني اللي هو فتحتين زائد زياده اس تربيع على 4 جي اوريدي احنا عملناه في المسار اي بي بي داش، فبناخد الرقم اللي فات اللي هو 4.8 ونخصم بس الاستجاد اللي هو دايمتر قطر بولت واحد اللي هو 1 في التخانه اللي هي النص زائد اس سكوير اللي هي برضو 3 تربيع على 4 جي، الجي بتاعنا اللي هو 2 وربع زائد 2 اللي هي 4 وربع، كله مضروب في النص. عندي 4.2 ناقص نص ب3.7 زائد 9 على 8 مضروبة في 4 وربع تطلع 0.265 يديني 3.94. نبتدي نشوف مسار آخر وهو ABC. مسار اللي هو ABC داش مكون من جزئين، عندي 3 دايمتر اهو نفس البروسيدور 4.75 ناقص 3 في 1 في نص زائد اس تربيع اللي هو 3 تربيع على 4 اي جي، حيث الجي هنا ب2.5، وفي الحالة بتاعتنا الثانية عندي دايمتر كمان، احنا حسبنا اوريدي 3 دايمتر، يبقى عندي اس تربيع حيث اس بتساوي 3 بس الجي هنا 4 وربع زي المسار اللي فات تربيع هيديني 3.96. يبقى انا حسبت في الاول 3.75 اللي هو المسار ده، بعد كده المسار اي بي بي داش بيديني 4.2، وبعدين المسار اللي هو اي بي اي داش بيديني 3.94، وبعدين المسار اللي هو اي بي سي داش بيديني 3.96. ما زال المسار اللي هو الاي سي اللي هو اقل قيمه اللي احنا ابتدينا بيه الاول بيساوي 3.75 يمثل اقل قيمه، وبالتالي الليست اريا باث هو الاي في السي الاي سي اللي هو ب 3.75 جافرنس هو اللي بيحكم التصميم. نشوف المثال الاخر 3.5 من مستر ماكورماك. بالنسبه للاكزامبل 3.5 determine the net area along route A B C D E F for the channel C15 في 33.9 حيث الاي جي 10 انش مربع shown in figure 3.8 holes are of 3/4 inch bolt. دلوقتي زي ما حضراتكم شايفين ده سي channel وجبت الجدول بتاعه تيبل 1.5. السي 15 في 33.9 يديك اريا بتساوي 10 يعني نفس الاريا جروس، والويب تخانته 4/10 زي ما هو رسمه، ولكن السماكه بتاعت الفلانج تقريبا هي في المنطقه اللي هي بتاعت الافريج، يعني هو بيديك الافريج 0.65، واما الكي اللي هو نهايه الجزء ده من الفوق بيساوي 1/7/16 انش. احنا في مشكله السي ان انت عندك تخانه هنا 65% وعندك هنا تخانه 4/10 بتاعه الويب. ولو بصيت هنا من حيث الاليفيشن عشان نحسب المسار المفروض ان احنا نخصم على السنتر لاين، يعني احنا المسار بتاعنا على السنتر لاين المفروض نخصم تخانه هنا نص تخانه بتاعت 4/10 عشان نجيب الطول ده، ونص تخانه 4/10 اللي هي 2/10 عشان نجيب الجزء بتاع السنتر لاين من الايدج لغايه هنا، وبعدين نخصم من فوق لفوق نخصم التخانه بتاعه الافريج بتاع الويب. لكن مستر ماكورميك حلها ان هو خصم تخانتين 4/10، يعني خد الاوفرول دايمنشن اكسترنال اللي هو 3 و4 زائد 3 و4 زائد 15 هيديني 21.8. المفروض نخصم تخانتين، تخانه بتاعه الويب اللي هي 4/10 وتخانه اخرى اللي هي التخانه بتاعه الفلانج اللي هي 65%. هو حلها انه قال لك انا بحل ابروكسيميت فخصم تخانتين بتوع الويب، وبالتالي اصبح
مسار السنتر لاين هو عبارة عن 21.8 ناقص تخانتين مضروبين في 4 يعني 21. ابتدى لو رسم لك هو الاليفيشن، عندك مسمار بولت في التخانة الافريج 65%، وعندك مسمار في التخانة اللي هي 4 ومسمار آخر بولت في الدي في التخانة اللي هي 4 بتاعت الويب، والمسمار أخير مماثل للمسمار بي في التخانة الافريج بتاعتها 65%، ولكنه على هيئة زجزاج لاين. طيب ايه اللي هنبتدي نمشي في البروسيدور؟ هنبتدي الأول نخصم القطر بتاع كل مسمار في التخانة المناظرة ليه. هنشوف الشريحة اللي بعدها إن شاء الله. deduct holes diameter سيجما دي في التي. عندنا 2 بولت، واحد هنا واحد هنا، الافريج ثيكنس 65%، وعندنا بما انه ادانا في المسألة ان الهولز 3/4 انش بولت، هنضيف عليها التمن يبقى 7/8 انش، يبقى 2 في 7/8 في التخانة 65%، اداني الخصم ديدكشن بتاع البولتس المعدية في الفلانج. ناقص لنا الاثنين بولت المعديين في الويب حيث التخانة 4/10، هنقول 2 في 7/8 في 4/10 يساوي، هناخد المتوسط اللي هو الاثنين في 7/8 في مجموع ال 65% زائد 4/10 اديني 1.05، يعني الخصومات 1.84. نيجي عند الإضافات اللي هي بتاعت الإيكويشن اس تربيع على 4G لكل مسار. مستر باكورميك قال لك إن أنا جاي من تخانة 65% على تخانة 4/10 في المسار بي سي ويماثله في المسار دي إي. تعال نشوف هنحسبها إزاي. الخطوة الثانية اد اس سكويرد على 4G في التي للمسار بي سي والدي إي. التي خد الافريج بين ال 65% وال 4/10، فالافريج بتاعهم يطلع 0.525. طب تعالى نشوف الاس تربيع. زي ما اتفقنا الاس تربيع هي المسافة الأفقية اللي هي ما زالت 3 انش. أما الجي المسافة البربنديكولار اللي هي 4.6. الأول مشي 1.4 اللي هي المسافة من هنا لهنا، والمسافة من هنا لهنا 2 زائد 3 خصم منها 4/10 بتاعة الويب بقت 4.6. المسافة دي من هنا لهنا 9 انش اللي هي من هنا لهنا اللي هي الجي. آخر حاجة اللي هي 4.6 أخت اللي كانت فوق، وبعدين الفاينل ديستانس 1.4، يبقى الإجمالي 21. نرجع تاني، الجي في المسار بي سي والمسار دي إي هي عبارة عن 4.6 والإس 3 انش والعدد 2 بي سي ودي إي. بقى لنا المسار اللي هو سي دي. المسار سي دي موجود في الويب بتخانة 4/10، يبقى عندنا تي ب 4/10. الجي بتساوي 9 انش المسافة بين الاثنين بولت في الويب، والاس ما زالت 3 والعدد بيساوي 1. يبقى مسألة حسابية ان انت عندك الاريا نت تساوي 10 اللي جايه من الجدول ناقص الديدكشنز اللي احنا حسبناها قبل كده بتاعت الاربع مسامير اللي هي 1.84 زائد مسارين كل واحد فيهم في الافريج تكنس 0.525 في الاس تربيع 9 على 4 في 4.6 زائد الواحد اللي هو المسار الأخير في 3 تربيع على 4 في جي اللي هو 9 في 4/10 حيث التخانة بتاعة الويب. هتجمع هتلاقي 8.8 8.774. هو حل المسألة 8.78 انش سكوير. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.